ليس كل ذكر رجل. كان يربطني ويقطع يداتي، كان يضربني بسلك المكيف، مدمن مخدرات. فلنرجع إلى سيرته لنفهم ولنتعلم كيف كان صلى الله عليه وسلم يتعامل مع النساء. واحدة من أكثر الآيات التي يساء فهمها ويساء استخدامها ويساء الاستشهاد بها في القرآن الكريم هي آية واضربوهن، آية الرجال قوامون على النساء اللي موجودة في سورة النساء. اليوم لنا توضيحات لبعض المفاهيم التي ذكرها العلماء حول هذه الآية. من أول ليلة في الزواج أنا كان يعني أخذ اللي يبغاه مني بشكل عنف، بضرب، عضني. بعد كده اتهمني في شرفي. قلت لأهلي ما حدا اهتم فيا، لدرجة يعني كان يضربني بسلك المكيف، ضربني مرة بالساطور، مرة حلق شعري. الآية أعزائي بدأت بكلمة الرجال. الرجال قوامون على النساء، لم تقل الذكور قوامون على الإناث. ليس كل ذكر رجل. الرجولة ليست عضلات مفتولة وضرب وتهبيد. الرجولة ليست أنه تدخل البيت وأنك أنت خلاص رجال فقاعد تصرخ على أهل البيت. هذه ليست هي الرجولة. الرجولة مفهومها الأوضح والأدق موجود في شخصية الحبيب صلى الله عليه وسلم. فلنرجع إلى سيرته لنفهم ولنتعلم كيف كان صلى الله عليه وسلم يتعامل مع النساء، لنفهم مفهوم الرجولة الحق. كلمة قوام في القرآن مشتقة من الفعل قائم. قائم يعني رجل قائم على القوم، يعني قاعد يبذل الجهد والمشقة لخدمة القوم. وأيضا التعبير جاء قوام يعني مستمر في القيام. كلمة تواب وتائب مثلا، التائب هو اللي يتوب مرة، التواب هو الذي يستمر في التوبة. لذلك كلمة قوام معناها الاستمرار في الجهد والمشقة من أجل خدمة الزوجة ومن أجل خدمة البيت. فكلمة قوام أعزائي هي تكليف وليست تشريف. فكلمة قوام أعزائي هي تكليف وليست تشريف. مرة ضرب أمي في الشارع، بعد كده لجأت للقضاء بعد ما شفت ما في فايدة من أخواني. ضربهم ضرب يعني من جد ضرب ولا الكفار واليهود يسووه. الولد دائما طارده من البيت، يتهمهم انهم يكلموني بالتليفون وانا والله عمري ما سمعت صوتهم. البنت في الاخير صارت تقول انا اكره امي عشان هي مسويت لي مشاكل، ما عمري لا كلمتها ولا سمعت صوتها. بما أنفقوا من أموالهم، يجب على الرجل أن ينفق على زوجته وعلى أهل بيته، يعني مو بكيفه. ومع الأسف هناك بعض الحالات التي نسمعها في جمعية حقوق الإنسان وموجودة في الجرائد عن رجال يغصبوا زوجاتهم أنه يشتغلوا ويغصبوهم أنه يأخذوا راتبهم، وهذا ليس له علاقة بالرجولة وليس له علاقة بالقوامة. في الدين الإسلامي عندنا المرأة إذا اشتغلت ما لها. إذا أرادت أن تنفق على البيت تنفق بكيفها ولا تنفق غصبا. فما للمرأة لها وما للرجل له ولأهل بيته. فما للمرأة لها وما للرجل له ولأهل بيته.
يرسل علي زوجته، اخواننا زوجته، يعني يعتدون علي بكلام، يتلفظون علي بكلام وسخ، يعني بيعطيني شيء من وراء سب واذيه، ما ابغى منه شيء، بس ابغى اولاده دائما يسالوني عنه، يعني يكون شخص منتقم، يعني بيفرض شخصيته على العائله كامله. يوم انه نزل هناك عند ابويا كان يرفع السكين على ابويا، يرفع السكين على اخويا، ولين اليوم مستمر في الحشيش، في السكر، في الحبوب، يعني ادمان لدرجه باينه فيه. وقفة عن كلمة نشوزهن. أعزائي، إذا زوجتك جابت لك مرة الأكل وفي ملح ناقص هذا ليس معناه نشوز. إذا زوجتك مرة يعني أتخانقتوا مع بعض في عراك وشجار بسيط هذا ليس معناه نشوز. انظروا إلى زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم. كانت عائشة تراجع الرسول صلى الله عليه وسلم، أحيانا كانت ممكن في القصة المعروفة ترمي قصعة، ترمي الصحن أمامه صلى الله عليه وسلم وأمام أصحابه فلا يغضب صلى الله عليه وسلم. ليس هذا هو مفهوم النشوز. مفهوم النشوز أنه تعصيك في أمور أساسية جدا، مثلا تخرج من البيت بدون إذنك، تسهر إلى الساعة 6-7 الصباح وأنت يعني لا تريد ذلك، أو أنه تقصر في حقوقك الزوجية. هذا هو النشوز، مش أنه نستخدم من غلطة غلطتين خلاص نبدأ تلطيش في المرأة. فمفهوم النشوز ينبغي أن يوضح ويفهم. كوبايه شاي في ايده، لو سكرها زاد شويه او ناقص شويه يقوم متلف في وشي، لو الاكل يقول ده مالح يقوم رافسه برجله، ممكن يقابلني في الشارع يضربني، ده هو على طول من غير سبب يضربني، لو مثلا على اي غلطه يقوم ضارب فيا. عظوهن. أول خطوة في أي مشكلة زوجية الوعظ. والوعظ يعني بلغتنا المعاصرة اليوم إيش معناه؟ معناه أنه مثلا إذا هي سوت شيء ضايقك يوم كذا تعزمها على عشاء مثلا رومانسي زي ما يقولوا كاندل لايت دينر، وتيجي تتكلم معاها بمودة وبمحبة وتقول لها أنه الموقف الفلاني مو كان أحسن أنه تسوي كذا. وعظ برفق. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ما كان الرفق في شيء إلا زانه، يعني الرفق إذا كان موجود في الأسرة يزين هذه الأسرة ويزين هذه العلاقة. وما نزع من شيء إلا شانه. يمشي ويطلق، يمشي ويطلق، يمشي ويطلق، ما حد راضي يصدقني، ما حد راضي يشهد معي في الشيء ذا. حاولت ان انا اخذ منه سكة طلاق عشان اقدر اقدم في الضمان، اقدر اخذ لي شيء استفيد منه انا واولادي. مفهوم اهجروهن في المضاجع في التأديب حتى يكون فعال. لازم أنه الزوج في حياته العادية ما يكون هاجر زوجته. يعني بعض الرجال تجدوا أنه حياته العادية حتى لو ما في مشكلة مع الزوجة هي عبارة عن سهر إلى أنصاص الليالي، ويرجع الليل وش الصبح يرجع البيت، فما يلتقوا في المضجع. فبالتالي إذا صار زعل، صار الهجر في المضجع ليس تأديب، لأنه أساساً هو هاجرها. فالخطوة الثانية والمهمة أنه في حياتك العادية تعطي المرأة حقها في المضجع. مطلقة منه من تقريبا 3 سنوات. في يوم ما أحاول إن أنا أتكلم معاه يسبني، يعتدي علي بكلام وسخ. مدمن مخدرات، سكر، حشيش. عذبني، كان يربطني ويقطع يداتي. ثم أعزائي بعد كل هذه الشروط التي ذكرت وبعد كل هذه الصفات وبعد كل هذه العقبات جاءت كلمة واضربوهن. وماذا قال العلماء في كلمة واضربوهن؟ قالوا تضربها بالسواك، يعني هو عقوبة رمزية، عقوبة تأديبية، مو تلطشها وتضرب وشها زي ما نشوف في المسلسلات. رمضان الماضي كمية المسلسلات اللي فيها تلطيش للوجه، مقدمة المسلسل لوحدها فيها 5 ولا 6 مناظر تلطيش وجه.
ما أثر ذلك على المشاهد إذا هو كل يوم في رمضان قاعد يشوف هذا التلطيش؟ في العقل اللاواعي سيصبح أن هذا الأمر عادي، وهذا ليس الدين، وهذا ليس الضرب. بالسواك هو أكثر وأكبر يعني مقدار للضرب، وهو ضرب تأديبي. وأيضا إذا فعلت ذلك الرسول عليه الصلاة والسلام يقول لن يضرب خياركم، يعني خيار هذه الأمة لن تضرب النساء حتى بالسواك، يعني خيار هذه الأمة لن تضرب النساء حتى بالسواك. ويقول صلى الله عليه وسلم لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد ثم يأتي ويجامعها آخر اليوم. يعني ما هو منطق أنه أنت تضرب امرأتك وزوجتك وتلطشها كالعبد، شوف التعبير اللي استخدمه الرسول صلى الله عليه وسلم، كالعبد، ثم تأتي وتجامعها آخر اليوم وكأنها عبدة عندك. ليس هذا هو المفهوم في الزواج، وليس هذا هو المقصود في الآية. ومرة أخرى أعزائي، إذا أردنا أن نقتدي بأحد فلنقتدي به صلى الله عليه وسلم، لم يضرب امرأة قط. الآن انظروا إلى نهاية هذه الآية. الله سبحانه وتعالى، العلماء يقولوا أن نهايات الآيات لها مدلول ولها مفهوم يوضح بدايات الآيات. فالله سبحانه وتعالى نهى هذه الآية إن الله كان عليا كبيرا، يعني تحذير. العلماء يقولوا هذا تحذير لأي رجل يفكر أن يتعالى على النساء، أي رجل يفكر أن يتكبر على النساء فليتذكر إن الله كان عليا كبيرا، يعني هو أعلى وهو أكبر من أي رجل.